أشهد أن لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت قد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني على تقصص رؤياك على إخوتك ويكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم.